يقول فضيلة الشيخ وفقكم الله: هل يجوز الدعاء بالصلاح والتوفيق للحاكم الذي لا يحكم بما أنزل الله بل يحكم بالقوانين الوضعية؟ وهل في ذلك تشجيع له على ذلك أم ندعو له وعليه؟ الكافر يدعى له بالهداية، الكافر يدعى له بالهداية، فكيف بالمسلم العاصي؟ فيدعى بالهداية للكافر وللمسلم، ويدعى بالتوفيق لولي الأمر أن يوفقه الله للتوبة ولتحكيم الشريعة، لا بأس بذلك. نعم.